يعني إنه هذه الدول عم تعمل هاي الحسابات، في عندها خطة معينة، إذا ما حست بالواوا ما بتوقف. بس أنت ذهبت مع الوزير عكس.